أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله إن في هذا لبلاغا لقوم وما أرسلناك إلا رحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر سبحان الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. سبحان الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله سبحان الله. وبشر ولا تطع الكافرين والمنافقين ولا ولا تطع الكافرين والمنافقين ولا تطع الكافرين والمنافقين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى وكفى بالله وكيلا سبحان الله خالقنا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ما شاء الله ما شاء الله